Bonjour beauties and welcome to another vlog. اليوم باش نهزكم معايا نشريو لي ديرني كادو متاع كريسماس كيما كل عام نويل نعديه هنا في ألمانيا مع الفامي متاع ليا ولا نهديو لبعضنا حاجات ونعملو عشاء مع بعضنا. سنة زادا كيف وانا في بالي مازالو عندي 15 يوم في يدي باش نجم نكمل نختار ونشوف شنو الويشز متاعهم. يا اخي ابارتير دو ميركودي باش يكملو يسكروا لي بوتيك وكل، وحنا اليوم ديجا لاندي دونك بالحق ما عادش عندي جملة وقت. سينو اليوم قمت بكري برشا، قمت مشبشبة، عندي باد هير داي بالعاني ما حبيتش نقدو خاطر باش نوريكم تويكا البرودوي اللي نستعملو كي يبدا شعري كاتاستروف. اليوم زادا في البروغرام باش نزينو سابان، اما حبيت نوريه لكم قبل ما نزينوها. شجرتنا سني ماهيش بالحق بالبلاستيك، عجبتني خاطرها طويله ومعبيه، والحاجه الاخرى خاطر ما تسيبش برشا ديزيبين كيما كي تبدا الشجره بالحق. باغ كونطخ حتى هذيا زادا فرحت بيا، مي بون مانيش باش نظف تويكا القاعه خاطر شويه اخر يلزمني ناخذ الكار. والحاجه الاخرى اللي ديجا من بعد كي باش نزينوها باش تزيد تبلبز الدنيا دونك تو نظافه فرد المرة وكل. سينو خليت البوكي هذايا نحيت منه الوردات اللي ماتوا وخليته خاطر فيها كل الكور اللي هما سيلفر، وشجرتنا سنة زادا باش نعملوها بالسيلفر وبالجولد. وفوالا معناها من بعد باش نزيد نشري ديبيو الاخرين جدد وتنوريكم ان شاء الله في الترانسفورماسيون كيفاش باش تولي. حبيت اذا نوريكم دو كولي اللي جاو اليوم صباح قبل ما نتعدى نكمل قد شعري ونبدل حوايجي خاطر مازالت عندي نص ساعه كاو في يدي قبل ما يجي البوس. دونك هذا سي لو بروميير كولي، هذا يجينا كل عام قبل نويل وراس العام. يبدا هكا معلب بالشوكولا، فيه برشا حاجات اللي يتعلقوا في السابان، فيه برشا حاجات اللي تنجم زادا تهديهم وكل. ولو سكون كولي جاني من عند انا لويزا، كيما العاده عملت اون سيليكسيون دو 3 بيجو اللي عجبوني برشا على الاونلاين شوب نتاعهم. هذايا يساجي دو نوتر troisième كولابوراسيون مع بعضنا. الكاليتي نتاع لي زاكسسوار نتاعهم ياسر تعجبني، وسورتو البري بارابور للكاليتي خاطر لي بيجو نتاعهم كلهم معمولين بالفضه وذهب ريسيكلي، ولي بري نتاعهم يبداو ابارتير دو 39 دولار. وفوالا اخترت دي بوكل دوغي هذوما مكتوب فيهم لوف ياسر مزيانين، يجيو هكايا من ورا الودن، فيهم هكايا اون بوتيت بيرل ولوف فيها هكايا دي بوتي ديامون اللي ياسر حلوين، هذوما يتلبسوا براتيكمون كل يوم. خديت زادا لي هوبس هذوما صغار اللي هما ياسر مزيانين، يجيو هكايا مدورين وفينو، وفوالا هذوما نلبسهم سورتو في لي بيرسينغ نتاعي في وذني اليمين، فيهم هكايا ديامونتات صغار وهما في الجولد يجيو هكايا ديسكري. وخديت الكوليي هذايا اللي هو يجي هكا غاتكو اللي هو ياسر مزيان، كاينها سلسلة ذهب خشينة ومكتوب فيها هكايا ان بوتي ميساج بي يو. لو بوتي ميساج هذاك ياسر كيوت وياسر ثوتفul. وفوالا سي ان كوليي اللي ياسر مزيان اللي تلبس براتيكمون مع كل شيء، وبيان سور نجم نلبسو كل يوم، وسورتو كي تلبسو هكايا مع ماريول اللي يبدا تيرتل نيك ويمشي مع البدن وهو جوست هكايا من الفوق، يعطي هكا اون بوتيت توش نتاع مفخم و ان ميم طون ستايلش. سينو في الاونلاين شوب نتاعهم مازالو كيعملوا اون نوفيل كوليكسيون دروب جديد، وعاملين هكايا 2020 هوليداي سيل. نخلي لكم اللين نتاع الشوب نتاعهم في الديسكريبسيون دو لا فيديو، ونيزيتي با عملوا طلب بالك شي تلقاو ان بتي كادو ليكم نتوما والا ان بتي كادو للعباد اللي تحبوهم. حبيت نوريكم كيفاش نعمل كي يبدا عندي ان باد هير داي برودوي معناها اللي نستعملو. هو هذايا متاع بابتيست، ديما ناخذ السبراي هذايا الغوز ياسر يعجبني، ريحته بنينه او خفيفه سورتو بارابور على الاخرين. نخلطو مليح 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 مليح. نقعد نخدم هذيك بدايه باش البرودوي يدخل ما بينات لي ماش نتاع شعري الكل، ونعاود في لي بارتي اللي هما ان فيت دايرين بالوجه معناها اللي هما يظهروا سورتو، كيما باغ اكزومبل القصه نتاعي بالبارتي هذيا خاطر منحبش اللي يبدا شعر هكايا مزيت وكاينو لاصق على بعضه ولا حاجه. واكثر حاجه تعجبني فيه هو الفوليوم اللي يعطيه للشعر، ترى تشوف اللي الشعر ما عادش لاصق في بعضه معناها ما عادش كاينو مزيت ولا كيفاه، وان بلس الفوليوم اللي يحطوه معناها في الشعر ياسر داير من احسن لي مارك نتاع الشامبوان سيك اللي استعملتهم. انا ان فيت جو لي ديكوفير اترافير اخت عليا، هي اللي حكيت لي عليه قبل ومن بعد استعملته. ملي استعملته
وليت addicted هكاكا ما عادش يلزمني ديما نغسل شعري. دونك حبيت نعمل فيسا الاوتفيت اوف ذا داي خاطر كهو وقيت يفو كو جو مو ديباش. باهي ندير بسبيتي هذيا نايكيز نتاعي one of my favorites. جين هذيا من عند زغاء قديم عنده فوق العامين ولا قدي. المريول هذيا H&M هذيا جاني كادو من عند اختي وقت اللي جات بحثية عيد نويل ولت عمناول. والجيلي هذيا زادا كيف H&M. لو كولي انا لويزا لي بوكل دوري زادا كيف هذيا ماي ميك اب اوف ذا داي. هذه الكابوت اللي باش نلبسو هذه من غيبال Lovers and Friends. وفوالا I'm ready to go. first عملتها كافيه وخديت هوني كروسون بور. نورمالمون كملت تويكا خديت كل شيء اللي نحب عليه. توا باش نبس صغيره باش ناكل هكايا اون سبيسياليتي اللي ديما يعملوها في المارشي دو نويل. لقيت الكيوسك هذايا صغير اللي ورايا دونك فوالا باش نمشي ناخذها توا. هذه هي سبيسياليتي اللي نحكي لكم عليها هكا كيما الفطيره وفيها كنوبلوخ اللي هو ثوم. سي ان بو بيزار دو دير سا اما بالحق ياسر بنينه. جيت كوماند على عشانة عملنا تيك اواي خاطر ما في باليش باش نقعد الوقت هذايا كله في مابوك. محليها mit oder ohne dieses Buch? حط هي كيما عملت هذيك بالضبط. وين حطها؟ لوطة اي هكيك. الوغ البارح روحنا ماخر برشا من مابوك تعدي طول دوشت وبعديكا جينا لو سابان دو نويل. سينو اليوم قمت بكري شويه عملت لي كورفي نتاع كل يوم كيما المعمول الحوايج سو جون دو شوز. وفوالا جي اوسي بري مون بتي داج وحطيت نخدم. و ان بارلون دو ترافاي حبيت نسالكم تحبوا شي في لي فيديو نتاعي جايين نحكي لكم على السوجي نتاع الفريلانس كيفاش كانوا لي ديبيو نتاعي كيفاش جاتني الفكره وسورتو كيفاش معناها تويكا. دونك فوالا كان عندكم دي كيستيون ولا دي سوجيستيون ولا اي حاجه خليوا لي ان كومونتير سو لا فيديو.
Sinon Taïka, je vais profiter du fait pour emballer les cadeaux de Noël. Ou en parlant de cadeaux, البارح وين نحوس في وسط البلاد ونشري لهم اليوم هما حتى نتوما شريت لكم 3 حاجات que je vais partager très prochainement ان شاء الله معكم على الانستغرام تاعي. Donc stay tuned. حاجة أخرى حبيت نجاوبكم عليها concernant Fineco brushes. Pour le moment on a une rupture de stock surtout هوني في ألمانيا. Donc السيت نتاعنا سكرني قاعدين نبدلوا فيه حاجات وكل. أنا عملت غلطة ما ثبتش قدي من سايت بعنا وقدي من سايت مازال وفوالا بين ليلة ونهار نلقى روحنا عنا une rupture de stock. مي الحمد لله فقنا بها تاع كلمنا لي فورنيسور نتاعنا ونورمالمون ان شاء الله دون 2 سيمين يرجعوا معناها لي سيت سوهو كوليكشن وبيفرلي كوليكشن افيلبل ان شاء الله في الاونلاين شوب نتاعنا. وفوالا بيوتيز باش نقص الفلوج نتاعنا نتاع اليوم لهنا. J'espère que vous avez passé un bon moment avec moi. N'hésitez pas كان عندكم des suggestions ولا des questions ولا des sujets اللي تحبوني نحكي فيهم معاكم في لي فيديو نتاعي جايين خليوهم لي في كومنتير سو لا فيديو. وكاو انا نحبكم برشا. bonne journée و à très bientôt ان شاء الله. باي باي.